متوم عاصمي على اصوله، واحد البنة عسل، وزيد بزيادة المرقه خاطره و les boulettes de viande hachée. السر نعطيهولك للاخير باش ما يجوكش ناشفين ويجوك طريين ويجي يهبل. واش يلزم لك؟ يلزم لك اللحم. انا درت jarret de bœuf avec os كيما راكم تشوفوا، الحميصه بعد ما شمختها، حبيبه بصل صغيرة و5 سنين الثوم، السمن، الفلفل الكحل والكمون والملح. فيما يخص الحشو يلزم لك viande hachée، la chapelure. ودوك نقول لك واش لازم ديري. المغرفه تاع السمن تاعك وتضيفي هذاك اللحم في القدرة تاعك بعد ما تقطعيه des petits morceaux، وديري مغرفه كبيرة تاع الزيت، ماشي لازم زوج parce que درت السمن déjà، اللحم فيه شوية تاع الشحم. تحطي القرفه تاع العود باش ما تجيكش المرقه كحلة bien sûr. هذيك النص حبيبه تاع البصل بعد ما سكرفجتيها très très bien باش تقلك المرقه السر تاعو يجي خاطره. ودرت هنا 5 حبات تاع الثوم moyen، حطيت الملح وحطيت الفلفل الكحل والكمون وزدت الحميصه بعد ما شمختها، مرقت ماشي بزاف. هنا نجو للحشو تاع ال viande hachée، خليناه يطيب bien sûr وجينا نديرو الحشو بزوج مغارف تاع la chapelure كبار و4 سنينات تاع الثوم، حبيبه تاع البيض، الملح. فيما يخص les épices، الملح، الفلفل الكحل والكمون، هذا ما كان. والسر هو زيديلو مغرفه كبيرة تاع الزيت sans goût bien sûr. انا ما عمرتهاش بزاف، راني زدت. و surtout surtout السر لازم تخلطي كامل المكونات، تقعدي بزاف وانتي تخلطي فيهم باش يتجانسوا وتشكلي فيهم كريات. بعد ما طاب لي اللحم والحميصه 90%، حطيت les boulettes de viande hachée تاعي وهنا تجمر لي وطاب لي ضربه واحده. رشيت اللوز بعد ما حمصته باش يجي بنين، وزيدي رشه معدنوس من الفوق bien sûr، وقدميه في طبق التقديم كما كان اول فيديو. بصحتكم.